سلام. فهمتك. كنا نزوك التلفزة. لازم شكون اللي رجعك؟ نراجعك في الليل كنت حاب. بونسوار. بونسوار. كومون تاليفو؟ سوا ميرسي. تيلي مختار. أشهر من النار ماري بيدروفا سيل فو بلي. تفضل. اختارت ليلي من أهم المدربين في العالم العربي. إنسان كون أجيال في الكورة وحتى في التدريب وحتى في التسيير، عنده رأي في التسيير. وأشهر من نار على علم في تونس. سمحت. وي وي وي. أهلا وسهلا. أهلين فيك. أهلين. مرحبا. مرحبا. أهلا وسهلا. مرحبا. أهلين فيك. أهلا وسهلا. أهلين. مرحبا مرحبا مرحبا. مرحبا مرحبا. مرحبا. أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا. يشرفني كثير إني نعرف سي مختار مني ليه هكا. أهلا وسهلا. مرحبا مرحبا. أنا تبي كونيش عارف شنو المكان الحبس على المكان هذا شنو الساعة؟ روني كوين. وي. روني كوين أنا رباط. وي. ولكن عندي دي بيزنس في الفوتبول. أنا نعرفوك تابعناك شفناك سورتو كي كنت في فلسطين. وي. D'ailleurs, je vais pour plaisanter. On fait يقولوا ça magicien ça. Ça. C'est quoi ça? بون il y a eu سحار الفريق الخاسر والرابح. لا هو طلعت السحارة على خاطر en 2006 خذيت CAB était très bon dernier في الكلاسمون avec 7 points de retard. Puis ربي عاوني باش j'ai sauvé l'équipe. Donc c'était une situation inexplicable. Donc le public de Bizerte et le public de Tunis كلهم سموني سحار. سي مختار، انا كلمتك في التليفون قلت لك عندنا حوار لروسيا اليوم. خاطر في التليفون ما نجمش نقول لك شنو الموضوع يعني. ماريا في الفيدراسيون تاع يعني هما جايين مهتمين بك انت العقد تدريب فريق، يعني مش حبوك تدرب فريق، وهذا هو موضوع اللقاء. ومصر يعني هي عندها تقريبا اسبوع في تونس تلوج عليك، ويمكن اللي سالتهم ما حبوش يعطوا ارقام ما عرفش علاش، ويحبوك يعني جاء فريق. كنا مختار سي مختار يعرف الامبيونس باسكو فلسطين اسرائيل سي لا ميم شوز سي يعني جو كوني بيان كل شيء في فلسطين في انا نحب هذاك علاش ما نجيبوا اخر عربي ينجم يكون خير مش مختار، لكن ما نجمش يتفاكم. سي مختار عرفنا ديجا عرفنا الفريق يحبوه يعني يهز بطولات. هذيك تسمع مكاري تل ابيب؟ وي الشرط سي بور مكاري تل ابيب. وضح له ماري هي من المالكين الفريق، يحبوا يشوفوا معناها كيفاش تصير. اون اي بري افير سيناتور دو كونترا $300,000 et $120,000 par. هي المصممة عليك على فكرة. نكلموا فيها جو كوا كو فما فاز قالها عبد الله صالح كي مات تاع اليمن فاتكم كيفاش. ليش كبرت ما عادش لا كبرت بون هو لا جو سي با جون جو سي ان بو فيو مي الكلب جون اون في لا بون سوب دون لي فيي مامي. الكلب جون وي مي في الميدان هذا تاع التدريب اصغر مني انا يكون احسن، ولو جو في با تافاي سول. ان اونترينور تافاي جامي سول، ما يخدمش وحده، ديما يخدم معاه ناس. لا مش تاع فريق ما فيش كلام. لا فريق مش يعملوا une équipe technique. Tu vas aussi donner votre expérience à cette équipe là. C'est ça. نجم يكونوا فرنسيس توانسه، نجم يكونوا معك فريق عادي بور لي كولابوراتور تهز معاك كولابوراتور مش مشكل. اما انا وقت جيتي اون فلسطين هكا يعني جي بري معناتها ليكيب ناسيونال اولمبيك وجي دوني مون اكسبيريونس à ces gens-là. C'est ce qu'on veut nous. diamétralement opposé يعني مش نفس السياق، الموضوع مش نفسه. على نفس البلاد على بن عم احنا بن عم مقسومه بحيط قسمها البلاد قسمها حيط. الوفد الإسرائيلي بدا يقنع في مختار التليلي بتدريب الفريق مكابي تل أبيب. زعما يوافق مختار؟ هذا اللي باش نعرفوه بعد الفاصل. قبل الفاصل خلينا الوفد الإسرائيلي يقنع في المخ. لو بروبليم سي كو شوف لي بيز عرب بصفة عامة
ils ont des relations تحت الطاوله مع اسرائيل. احنا في تونس ما عندناش. احنا عندنا دي جويف تونيزيان هذوك مولادنا تاعنا اخواننا عشنا معاهم يعيشوا معانا ما عندناش ما فما حتى فرق بينه وبينهم. مي بور انت قاعدين تشوفوا بور aller chanter un concert à Tel Aviv تقوم وتهبط. هما ديجا من الاول هو قالت لي مختار تليلي لحظه كوين بلا هو معناها قالت لي مختار تليلي هو المفروض يكون هو بعدين قالت لي كنت يعني خاطر انت تعرف خاطرك الجغرافي والطبيعه هم يفكروا مثلا قالوا لي لو مختار تليلي يرفض مش نعرفش يشوفوا قالوا يشوفوني نبيل الكوكي ولا شنو اما معناها خاطر انت هما هي حاجه بك انت بالضبط. نو ما انت تفكر فماش اتفقتوا كان مختار ماشي pas forcément tu vis chez nous tu peux être notre un conseiller pour l'équipe technique. L'équipe et tu viens une fois par un mois et demi. لا هو مش انا وحدي انا لوسكو جيتي لا كوين غلط في حاجه ديما ندخل نخرج لا ماريا قالت لك لا قالت لك مدرب حاجته مدرب حاجته مع الفريق ديما حاجته به. قالك ما ينجمش يخرج من تونس يقعد برشا برا. لا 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 سي با لو بروبليم. وين المال وين مش هذا البروبليم او جو في فيفر هو هذاك في تل ابيب. فو ريفليشير. اسمعني سي مختار راهو انسان صريح مباشره حكى كوين اذا كان اعطينا العرض قيمه العرض باش نفهم الموضوع. مش مشكل العرض هذا المشكل هو او دولا دو العرض او دولا خلينا نشوفوا العرض. Ce sera sur la table et que personne ne connaît ton nom. كيفاش الاعلام الكل يتبع فيه مختار؟ لا الاعلام ما يجيش ما نخليش يزوز في الانترينمون. Et sur le banc il sera notre Tartampion qui fait l'entraîneur. فكر c'est une idée. اعطينا Et si tu ne veux pas vivre chez nous à Tel Aviv, tu peux rentrer et sortir chez nous, par exemple. Nos cousins palestiniens. Je vis à Ramallah, je rentre, je ressors. On peut faire ça. Ça peut être accepté. اعطونا العرض تاع ماريا. Ils sont. Oui, ton image n'est pas dans le champ. اي لا جو كومبون يعني جو رونتر بور فير لا بريير على القدس Est-ce qu'on est d'accord sur la signature de contrat? Oui, on peut Ce sera pour 300 000 dollars et 120 dollars par mois. 120 $120,000. 120 000 هذاك في الشهر وقداش الكونترات؟ 300 Vous donnez pour l'accord de principe. ماري خاطر باش تسافر 200 000 dollars. والفتره قداش؟ موسم Pour une année. L'année prochaine, la saison prochaine. موسم 2018 2019. D'abord une préparation un mois ou deux avant la saison. La saison, c'est pour les préparer pour. Bon, pour le principe, pas de problème, mais si on se met d'accord sur le principe, c'est que je vis à Ramallah et je. حتى كان في تل ابيب شو المشكل؟ لا لا مشكل. شكون مش يعرف تمشي وتجي؟ لا لا سي مشكل. Il vit à Ramallah, il a une voiture qui est. مشكل كبير. ماري سي اوكي. هاتي سي وليد كي وليد. ببركة. سي وليد. ميرسي. هذا معناها شنو الكونتراك الصحة؟ On se retrouve demain. Demain? Là, demain, là. Demain, vous ne pouvez pas. Après-demain. Après-demain. C'est Walid, voilà les. Ça? Alors, c'est 300 000 dollars. Non, non. Ah. Ça, c'est 200 000 euros. 200 000 euros. Ouais. On va voir. Après la signature de contrat, le jour, après-demain. Après-demain. Voilà. خاطر مش مشكلة، خاطر أنا مش ناخذ زاد ملحق صحفي في معاه في الفريق. Sans problème. فهمتني؟ معناها أنا مش نقعد معاه في تل أبيب. مش المشكل معناها. أنت يا خويا chacun fait ce qu'il veut. Tu veux comme ça là. C'est Mokhtar. مبروك. C'est ça. Non, restez. مبروك. Allez, c'est Walid. Merci. خلونا شوية لحظة. أنا سي مختار. Allez. نبقى سي مختار. Allez. شنو كيف الفلوس هذه باش نقسموها انا وياك. اقسم اعمل اللي تحب انت. اعمل اللي تحب انت. بالحق؟ اللي تعمل انت ما نقولكش لا. بجد. تفلاك؟ سو بروبليم. بون ولا كانت الفلوس مشكلة عندي انا. جمي. اللي تعمل انت مبروك. نقسموها؟
بتقصد مو انا وسيط. يا اخو بايك تخدم على روحك انت، بس على روحك على روحك مش مشكل. هاي نزوه. هاي سبحان هاي نزوهم هاي. زيد شنو هو؟ زيد ليش تصوروا عاد؟ لا فهمتوا ما تصوروش لحد شيء اتفاق سري نجم يرفض هو اصلا. اسمع نحت تصوير. يا ساكن وليد عندي خدمه باش ما نخش على هو يزهق هو ساعة من اللي تحب انت يقولوا مبروك وبصوا منه ومنه هذيك علامة المسلمين واليهود والمسيحيين مع بعضهم يا والله راني بارك اجيب مفتاح ايش كانوا بالعاب يدسوا بالعبه يعيشك يا سي مختار. راني بارك هذه مش عارفش الباز فوق الباز هذه مش عارف زاد في المركز. هكا ابو لحيه بتاعنا احنا تشبعوا فيها سحب